شوية. انا ما نزيدكش. لا لا، زيدني شوية. خروف ربي يبارك، اثنين مليح صح، سمين خير ربي. نربيه كما نقولوا حنايا من كل خروف مدة عام وثلاث شهور، عام وربع شهور، عام وخمس شهور، كل كيوا خروف كيفاه يزيد. ونربيه ونتم معاه، نطور في السلالة هذه ونعلف فيها ونوكل فيها ونشرب فيها حتى يلحق العيد الأضحى ونبيعه. السعار عندي هنايا راهي من 8 ملايين حتى ل 12 مليون. هذه السلالة اللي اكتشفها العالم الفرنسي سنة 1932 في منطقة أولاد جلال. عندها خصائص لأن العالم الفرنسي دار المظهر المورفولوجي الخارجي تاع النعجة ولاد جلال، والآن طور العلم زادوا هزوا لها الخصائص الجينية لنعجة ولاد جلال.